لاقى الجي جي 3 نجاحا ملحوظا في البلاد العربية العام الماضي. هل لدى الجي 4 ما يحتاج لمضاهاة هذا النجاح؟ سنرى في هذه المراجعة الشاملة. نبدأ بالتصميم. تصميم الجي جي 4 جاء مشابها لتصميم الجي 3 بالطول 14.9 سم وعرض 7.6 سم وبسمك 9.8 ملم عند أسمك نقطة في ظهره المقوس، أي أنه أطول وأعرض قليلا من الجي 3 وأسمك بحوالي 0.9 ملم. ويأتي الجي 4 بوزن 155 جرام مقارنة مع 149 جرام للجي 3. وجدنا الجهاز مريحا وخفيفا وانسيابيا باليد، لكن استخدامه وهو موضوع على ظهره غير عملي وسيترشح الهاتف باستمرار. وجاء الجي 4 بنسختين، الأولى بغطاء مصنوع من الجلد الحقيقي ذو ملمس رائع وغلاف بلاستيك السيراميك وهو نوع خاص من البلاستيك. إطار الجهاز من البلاستيك الملفوف الحواف وهو أنيق بلا شك، لكن تمنينا لو أن الإطار كان من مواد أخرى. البلاستيك أخذ قليلا من شعور الفخامة بالجهاز. النسخة التي بحوزتنا أتت بغلاف من الجلد، وقد اخترناها على البلاستيك لأنها مميزة وتزيد من جاذبية وقيمة الهاتف. الجلد بالطبع يمكن خدشه إن لم تكن حذرا. الغطاء الخلفي لا يبدو قابلا للنزع، إلا أنه يمكنك إزالته والوصول إلى البطارية والذاكرة الخارجية للهاتف، وهي ميزة لم تعد متوفرة في كثير من الأجهزة المنافسة. نجد بالجهة العليا من الواجهة بجانب الكاميرا سماعة أمامية للمكالمات وضوء LED للإشعارات، وفي الأسفل نجد شعار LG، ولا يوجد أي شيء على الحافة اليمنى واليسرى للجهاز. ومن الجهة الخلفية نجد أزرار رفع وخفض الصوت وزر الطاقة، وفي الأسفل نجد السماعات الخارجية. تتطلب منك الأزرار بعض الوقت حتى تعتاد على مكانها إذا كنت قد استخدمت أجهزة من شركات أخرى مثل سامسونج أو HTC، لكن نحن معجبين بهذا المكان للأزرار إذا كان الهاتف باليد. لكن مرة أخرى استخدام الجهاز وهو على طاولة صعب، فالوصول لأزرار الصوت مستحيل من غير حمله. أعلى الجهاز هنالك منفذ صغير للميكروفون ومنفذ الأشعة تحت الحمراء IR، ومن الأسفل يوجد منفذ USB صغير الحجم من نوع 2.0. ولا يمتلك الجي 4 مستشعر للبصمة للأسف. يتوفر الجهاز بعدة ألوان، وهي الرمادي، الأبيض، الذهبي لنسخة البلاستيك، والأسود والأحمر والبني لنسخة الجلد. برأينا تصميم الجهاز أنيق ومبتكر، لكن ليس من غير بعض التضحيات. يمتلك جهاز جي 4 شاشة بحجم 5.5 إنش من نوع IPS LCD بدقة QHD وكثافة بكسلات تصل إلى 538 بكسل لكل إنش، وهي نفس مواصفات شاشة LG G3، إلا أن الهاتف جاء بتقنية كوانتوم والتي تعني زيادة في مستوى الألوان والإضاءة، فهي تمتلك إضاءة أكبر بحوالي 20% من شاشة G3 وتعطينا ألوانا حقيقية أكثر. وجاءت الشاشة بتقوس بسيط من أجل تجربة مشاهدة أفضل، وهو ليس منحنيا بشكل كبير كما في الجي فليكس 2. وتمثل الشاشة حوالي 72.5 من المساحة الأمامية، وهو استغلال جيد. فاجأتنا LG بعدم استخدام النوع الجديد من طبقة الحماية غوريلا جلاس 4، واستخدمت غوريلا جلاس 3 القديمة كما في الجي 3. الصوت في الجي 4 جيد، ولكن مثل معظم منافسيه يعيبه وجود السماعة في الخلف، ويمكن حجبها بسهولة عند إمساك الهاتف. يأتي هاتف LG G4 بمعالج كوالكوم سناب دراجون 808 سداسي النواة بمعمارية 64 بت بدلا من 801 رباعي النواة في الجي 3، وجاء بالمعالج الرسومي أدرينو 418 مع 3 جيجا بايت رام من نوع DDR3. LG لم تقم باستخدام معالج سناب دراجون 810 الأقوى ورام من نوع DDR4 الجديدة، إلا أنها قامت بعمل توافق ما بين المعالج والنظام، ومن خلال تجربتنا للهاتف قدم أداء مرضيا واستجابة جيدة وسلسة. وحقق الجي 4 من خلال تطبيقات فحص الأداء نقاطا محترمة، لكن لم تكن الأفضل. ويمتلك الهاتف ذاكرة تخزين داخلية بسعة 32 جيجا بايت، وذاكرة تخزين خارجية مايكرو SD تصل إلى 2 تيرا بايت. هذا جيد، لكن لن تتمكن من الاستفادة من هذه الميزة الآن، حيث أن حجم الذاكرة المتوفرة في السوق حاليا 128 جيجا بايت. الحرارة في الاستخدام العادي جيدة وغير ملحوظة تقريبا، ولكن عند الاستخدام المكثف للهاتف فإنها تصبح مرتفعة قليلا، وهو أمر طبيعي ومقبول بالنسبة لنا. جاء هاتف LG G4
بنظام الأندرويد لوليبوب 5.1 مع واجهة LG الجديدة UX 4.0، وهي واجهة عملية حيث تجد في الصفحة الرئيسية صندوق معلوماتي وجاد اسمته LG بسمارت نوتس، والذي يعطيك معلومات عن الطقس والعديد من النصائح والإرشادات كالتطبيقات التي تستهلك البطارية. وهنالك أيضا صفحة باسم سمارت بولتن التي تعطيك بعض المعلومات مثل نشاطاتك الصحية، وتمكنك من التحكم بالأجهزة المنزلية والتحكم بالموسيقى والتقويم في صفحة واحدة، وإذا لم تعجبك فيمكنك إزالتها بسهولة. كما وتم تحديث تطبيق التقويم ليسهل عليك تدوين المواعيد، وتطبيق الاستوديو الذي أصبح يظهر ويرتب صورك بشكل أفضل من قبل. ويمكنك تفعيل خاصية كيو سلايد الموجودة عند الإشعارات، والتي تسمح لك بإطلاق عدة تطبيقات معينة على شكل نوافذ صغيرة مثل تطبيق الآلة الحاسبة. ويمكنك أيضا إطلاق تطبيقين في وقت واحد من خلال الضغط على زر تعدد المهام ثم دوال ويندو. ويمتلك الهاتف عدة حركات مميزة مثل النقر مرتين لإيقاظ شاشة الهاتف، وخاصية نوك كود التي تسمح لك بفتح الهاتف من خلال نقرات معينة على الشاشة. يمتلك الهاتف كاميرا خلفية ذات مواصفات عالية، فهي بدقة 16 ميجا بكسل بدلا من 13 ميجا بكسل كما في الجي 3، وهي أول كاميرا جاءت بفتحة عدسة 1.8، حيث أنه كلما قل هذا الرقم كلما ازدادت قدرة الكاميرا على إدخال الضوء. وتم دعمها بضوء فلاش LED مزدوج مع ضوء ليزر لزيادة سرعة التركيز في الكاميرا، مع المثبت البصري الجديد OIS 2.0. لاحظنا أن الكاميرا في الوضع التلقائي أوتو لا تلتقط صورا جيدة، ولكن عند استخدام الوضع اليدوي واختيار إعدادات الكاميرا فإن الصور أصبحت أفضل بكثير. القدرة على التركيز سريعة، لكن الميزة الكبيرة لكاميرا LG4 هي التصوير بالصيغة الخام رو التي تخرج صورا من غير أي إضافات أو معالجة للعمل عليها فيما بعد، خطوة كبيرة لكاميرات الهواتف. بالنسبة للفيديو يمكنك التصوير بدقة 4K بسرعة 30 إطار بالثانية وبدقة 4HD بسرعة 60 إطار بالثانية، مع إمكانية التصوير بالحركة البطيئة سلو موشن، مواصفات محترمة وجودة مرضية. أما الكاميرا الأمامية فجاءت بدقة 8 ميجا بكسل، وهي تعد من أفضل الكاميرات الأمامية التي استخدمناها وننصح بها لعشاق السيلفي. كما تستطيع تصوير الفيديو بدقة فول HD بسرعة 30 إطار بالثانية. يدعم LG G4 شبكات GSM 2G و 3G وال 4G، ولكن تختلف الشبكات المدعومة على حسب المنطقة والبلد. ويدعم الهاتف البلوتوث بإصدار 4.1 بالإضافة لخاصية مشاركة البيانات NFC، ويدعم كذلك الواي فاي حتى آخر إصدار منه AC. كما يمكنك استخدام الهاتف كجهاز تحكم لعدد كبير من الأجهزة الإلكترونية عبر خاصية IR، بالإضافة لإمكانية استخدامه كGPS مع دعم راديو FM. بطارية الهاتف جاءت بسعة 3000 ملي أمبير، وهي بنفس سعة بطارية هاتف LG G3، إلا أننا لاحظنا أنها لم تصمد مثل LG 3، حيث صمدت حوالي 7 ساعات من الاستخدام المكثف و10 ساعات من الاستخدام العادي، أي أنها تعتبر من البطاريات متوسطة الأداء. ولكن يوجد خيار لحفظ الطاقة في إعدادات الهاتف إذا أصبحت البطارية منخفضة. كما يمكنك شحنها لاسلكيا، ولكنك ستحتاج إلى غطاء خاص حتى تستطيع ذلك، على عكس الجالاكسي S6. لا نعلم لماذا لم تزود شركة LG هاتفها بتقنية الشحن السريع، مع أن المعالج يدعم هذه التقنية، وأغلب الشركات المنافسة قامت بتزويد هواتفها بهذه الخاصية. أعجبنا في الجي 4 تصميم أنيق وخفيف، شاشة قوية ودقيقة، واجهة النظام سلسة، إمكانية تبديل البطارية، جودة الكاميرات. أما ما لم يعجبنا عمر البطارية متوسط، عدم وجود مستشعر البصمة، استخدام طبقة حماية قديمة، وجودة الصور في الوضع أوتو. سعر هاتف LG G4 حوالي $650. يمكننا القول بأن LG ركزت على التصميم والكاميرا والشاشة ونجحت بتحسيناتها. LG4 يقدم تجربة مميزة تمكنه من المنافسة بقوة هذا العام. بالنهاية نشكرك على المتابعة. إذا أعجبتك الحلقة شاركها مع أصدقائك، ولا تنسى أن تشترك بالقناة من هنا، ونود أن نسمع رأيك بالجهاز فاتركه لنا بالتعليقات. نراك بالحلقة القادمة من رأي رقمي على رقمي TV.